السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مرحبا مرة أخرى في هذا الفيديو بالنسبة لجميع متتبعي قناة محمد الفيلالي. إذا اليوم إن شاء الله سنصحح هذا التمرين الأول ثم التمرين الثاني الخاص بالسنة الثالثة إعدادي مسلك دولي. إذا نبدأ على بركة الله بخصوص التمرين الأول. يقول السؤال الأول: les phrases ou bien compléter les phrases par les mots qui convient. إذا نتمم الجمل بما يناسب من الكلمات الآتية. إذا الكلمات لدينا الكربون، لدينا أيضا le pH mètre, l'hydrogène, toxique, papier pH, l'argile, l'acide et l'onde. Ça y est? Donc, la première phrase: un matériau organique est constitué principalement de أي مادة عضوية، فهي كتكون دائما واحد جوج العناصر أساسية اللي هي الكربون والهيدروجين. صافي. Donc un matériau organique est constitué principalement des hydrogènes et des carbones. ولا بغينا نزيدو على حتى المادة العضوية راه فيها الأكسجين. صافي. La deuxième phrase: l'oxydation يعني الأكسدة، l'oxydation de fer، أكسدة الحديد، dans l'air humide في الهواء الرطب، دون شنو كيعطينا؟ إلا أكسدنا الحديد في واحد الهواء رطب شنو يوقع؟ يوقع الصدى. وشنو هو الصدى؟ هو لاغويل. سيت ان رياكسيون اي لونت. هاد لا رياكسيون، هاد التفاعل هذا تيكون ثقيل بطيء، لونت. صحيح. La troisième phrase: pour mesurer la valeur de pH d'une solution on utilise. باش نحسبوا القيمه ديال البي اش ديال سوليوشن كنستعملوا لو بي اش متر او بيان لو بابي متر. صافي. هادو جوج العناصر كنستعملوهم باش نحسبوا القيمه ديال البي اش، يا اما البي اش متر يا اما البابيون دو بي اش. فاش كنحسبوا داك البابيون كيتغير اللون ديال البابي بي اش. صحيح. دونك لا كاتريام phrase: une solution à un pH de inférieur à 7. Donc la solution غادي تكون acide. دائما les solutions qui possèdent un pH inférieur à 7 ce sont des solutions qui sont acides. Et une solution neutre à un pH كتساوي 7 يعني محايد. Lors de la combustion du matériau organique il se forme des gaz. فاش كيوقع لنا الاحتراق ديال ديك المواد العضويه شنو كيتشكلنا واحد لي غاز، ولكن داك لي غاز كيكونوا سام، تيكونوا توكسيك اي مورتيل وقاتله. 2. Passe à la deuxième question: répondre par vrai ou faux. Donc la rouille et matière poreuse protège le fer de la corrosion. C'est faux. La formule chimique de l'alumine est Al3O4. C'est faux. Ça y est. Une matière organique est constituée seulement de carbone et d'azote. Non, matière organique كتكون من الكربون، الهيدروجين، الكربون وحتى الأكسجين والأزوت. Donc c'est faux. Le sel accélère l'oxydation des fer. يعني أن الملحة كتسرع لنا من الأكسدة ديال الحديد، وهذا صحيح. صحيح. دونك جاوبنا على هاد ليكزيرسيس الأول بالنسبة للسؤال الأول والسؤال الثاني. هانتوما كما كتشوفوا فهي بسيطة للغاية. أن تمارين فهي بسيطة للغاية. إذا هذا كيجعلكم أنكم تحصلوا على نقاط جيدة بحول الله. إذا نمر مباشرة إلى السؤال الثالث. إذا يقول السؤال الثالث: relié par un flash، يعني الربط ما بين مجموعة ومجموعة. إذا عندنا مجموعة على اليسار وعندنا المجموعة على اليمين. عندنا لي زيليمون ديال لو جروب 1، عندنا الهاش سي ان وعندنا الهاش سي ال وعندنا الاس او 2. وبالنسبه للمجموعه الثانيه عندنا الكلورير ديدروجين، عندنا ديوكسيد دو سوفر وعندنا السيانير ديدروجين. غادي نمشيو لداك الذرات. الهاش شنو هو؟ الهاش هو الهيدروجين والسي ان هو السيانير. دونك فين غادي تكون؟ عندنا الهاش والسيانير غتمشي تقراها تما في المجموعه الثانيه، السيانير ديدروجين، وغادي نمشيو نشيرو عليه مباشره بواحد السهم. احنا سالينا مع الاول. عندنا عاوتاني المجموعه الثانيه، عندنا الاش هو الهيدروجين وعندنا السي ال هو الكلور.
غادي نشوفوا الكلور فين كاين. عندنا لو كلورير ديدروجين، دونك غادي نشيرو على داك السهم مع داك السهم مع الاش سي ال مع الكلورير ديدروجين. وعندنا الاس او 2. الاس شنو هو؟ هو لو سوفر، هو لو سوفر صافي، مع الاو 2 يعني ديوكسيد دو سوفر. صافي حنا سالينا. غادي نمشيو لا كيسيون 4، كوشي لا بون ريبونس، يعني اعزل الجواب الصحيح. لا فراز: lorsqu'on dilue la solution de la soude de pH est égal à 13 on obtient. دونك ملي كنديرو عملية تخفيف بالنسبة للمحلول ديال الصودا اللي كيحتوي على واحد لو بي اش كتساوي 13، على ماذا سوف نحصل؟ دونك الا ديلينا شنو غيوقع؟ داك البي اش غادي تنخفض، غادي تولي تقريبا عطاك 2، عطاك 14 وعطاك 10. دونك 14 لا يمكن، جوج ما يمكنلاش تولي حمضيه، دونك غادي تولي تبقى بازيك، ولكن بي اش تيغال ا 10 ابوبخي على حساب الرقم. الا عطاك 9 ولا ما عطاكش 10، الا عطاك 9 تختارها، دونك صغر من 13 تكون صغر من 13، دونك تبقى بازيك ما توليش اسيد. لوغسكون ديلي لاسيد كلوريدريك، فاش كنديرو عمليه تخفيف بالنسبه للاسيد كلوريدريك، لاسيد كلوريدريك هو حمض كلوريدريك، دو بي اش تيغال 2 اون اوبتيان، يعني هاد لو بي اش راه كتبقى حمضيه يعني اسيد، اون اوبتيان. واش لو بي اش تيغال 1 وهذا لا يمكن، لو بي اش تيغال 3 او بيان لو بي اش 8. لو بي اش 8 ما يمكنش تولي بازيك، غتبقى اسيد يعني. ولو بي اش تولي صغر من داك لو بي اش اللي عندنا لا يمكن، خصها تولي تزيد شي شويه لو بي اش، تولي ابوبخي 3 على حسب. ممكن الا ما عطاكش 3 عطاك 4 كتب 4 على حسب. نمشيو لا بارتي 2. on considère les on considère les solutions suivantes. نعتبروا المحاليل التاليه. عندنا واحد الجدول فيه لي سوليسيون ا بي سي دي او اف جي اش، وعندنا لو بي ا 0.4 1.1 11.5 7 6.8 10.5 13.5 و 8.3. قال لك نحدو انطلاقا من الجدول لو تيب دو لا سوليسيون. دونك حنا كنعرفوا لا سوليسيون الا كان ما بين 0 و7 واقل من 7 راه هو اسيد، كان تساوي 7 راه نوتر، كان كيساوي اكثر من 7 راه اسيد. غادي نمشي نشيرو 0.4 دونك غيكون اسيد، 1.1 غيكون اسيد، 11.5 غيكون بازيك، 7 يعني نوتر، 6.8 يعني اسيد، 10.5 يعني بازيك، 13.5 يعني اكثر من 7 دونك بازيك، 8.3 اكثر من 7 دونك غيكون basique. La question 1, avec quel moyen on a mesuré le pH de ces solutions? Justifiez votre réponse. حنا كنعرفوا ان عندنا le pH ديال هاد المحاليل يعني فيها الفاصلة، يعني précise، يعني يعني la mesure elle est précise. Donc on utilise ce qu'on appelle le pH mètre. Ça y est, le pH mètre حيت عندنا دونك كما قلنا عندنا الفاصلة يعني استعملنا le pH mètre، يعني هاد القيم فهي مضبوطة. Ça y est. 2. Classer les solutions dans le tableau en solution acide, basique et neutre. حنا صيبناها، راه حنا دوك من الجدول راه فيها الاسيد وفيها لي بازيك وفيها لي نوتر. Troisième question. Identifier قال لك حدد ou bien identifier la solution la plus acide et la plus basique. Donc شكون هو la solution la plus acide؟ Donc la solution la plus acide هو لا سوليسيون اللي قريب من الزيرو، اللي قريب من الزيرو صافي. دونك كي لي لا سوليسيون اللي قريب من الزيرو عندنا في الجدول، دونك هو لا سوليسيون لا سوليسيون 1 هو اللي عنده البي اش ديالو 0.4 0.4 صافي. وقال لك لا سوليسيون لا بلي بازيك، لا بلي بازيك هو اللي قريب من 14، قريب من 14. شكون هو العدد اللي قريب من 14؟ هو 13.5 يعني لا سوليسيون جي. صافي عقلوا على هادشي هذا. اذا لا سوليسيون لا بلي بازيك هو لا سوليسيون جي، leur pH est égal à 13,5. 4. On ajoute la solution A de pH 0.4 à l'eau distillée. غادي نزيدو داك لا سوليسيون A اللي عنده 0.4 بالنسبه للو ديستيلي هو الماء المقطر. A كابيل طونسيت. شنو كنسميو هاد التقنيه هادي؟ شنو غنسميو؟ دونك هذاك لا سوليسيون راه الي تري اسيد، وملي غادي نزيدوه
لو ديستيلو غادي تخفف شويه، دونك لو بي اش غادي ترتفع شي شويه. صافي. اذا هاد العمليه هادي شنو كنسميها؟ هاد العمليه كنسميها عمليه التخفيف، يعني كنسميها باللغه الفرنسيه كنسميها سي لا ديليسيون، سميتها لا ديليسيون. اذا الى اللقاء، وصلنا لنهايه هذا الفيديو هذا، كنتمنى لكم التوفيق والنجاح، وان شاء الله غادي نعطيكم التتمه ديال هذا الامتحان هذا. الى اللقاء، وما تنساوش بارطاجيو هذا الفيديو هذا.